تعقل على الشمع اللي كانت ساكنة تما دابا هاديك الدار وقع عليها الغيار وقسموها بيوت بيوت ومن بعد تنادم معهم الحال ولكن حتى فات الفوت دار تبعت مقسومة هكداك بيوت بيوت وفين مشاو الخوت وفيك يا شب شغلت على ذاك الدار المدينة القديمة واحد النهار واحد النهار دخلت مع القواس وفوق شجرة التوت الوصلة القرموط شفت حمام وخداتني الحمامة وتهت في دوامات الماضي واللي فات الماضي واللي فات شوية الحمامة دوات ايه دوات وقالت لي هداك الواد الهياج الدار اللي بنا وحده كان الدار بلارج موقفينها عليه حبوس
وكان الداخل والخارج وكنا عايشين معاه وما كانش كل شي فلوس وكانوا الجواد تيجيونا حتى الواد ويجيبونا الحوايج والقوت والزاد وبالفرحة في النفوس واحد نهار نزلوا البنات والولاد يلعبوا في جنب الواد واحد من الولاد ضرب باللارج بحجرة طار باللارج وغاب باللارج وغابوا الجواد دابا إلى نسولني ولدي إلى سولني ولدي آش غنقولي نقولي بلي نسينا شكون حنا وماضينا وحضارتنا ونكذب عليه غادي نقولي ونعاود ونعترف ونرتاح ونسلم ليه المفتاح والله علي يا شاك حنا جيل اليوم غريب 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 غمضنا عينينا وظلمنا المدينة وخنا الحبيب بنينا فيها عمارات كلها في الليل تبنات وبسرعة قدام تورشات حيت في الأصل مغشوشة وحيت في الأصل مغشوشة غادي نقول لي أنا عندي فيك أمل انت وجيل الأمل يمكن تلقاو الحل باش الباع يرجع لونه والفقيم والبشارة يرجع لمسيدي صونه ويرجع باللارج الواد الهايج وترجع الشامة وترجع الشامة وترجع حليمة واش عقلتي على داك الدار المدينة القديمة المدينة القديمة واش عقلتي على داك الدار المدينة القديمة واش عقلتي على داك الدار المدينة القديمة